الحمد لله رب العالمين. سبحان الذي خلق السماوات والأرض. سبحان الذي خلق الإنسان من صلصال كالفخار. سبحان الذي خلق الجان من مارج من نار. سبحان الذي علم الإنسان ما لم يعلم. سبحان الذي ستار العيون وغفار الذنوب. والعاقبة للمتقين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وأزواجه وأهل بيته وأحبابه أجمعين دائما أبدا إلى يوم الدين. بعد حمدي وصلاة فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. صدق الله العظيم. وصدق رسوله النبي الأمين الكريم من الشاهدين والشاكرين. يا أيها الإخوان الأعزاء المكرمون، أنتم سمعتم ويمكن أنتم الفاعلون ما أوحي إليكم في ختام الرضية بالتفسير هذه الآية المباركة. وقال تعالى في مقام آخر بزند المنافقين: وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين. يا إخواني، كيف يدفع الله سبحانه وتعالى بفكر الذم الجاهلية، وكيف يجعل ذم السوء من الخاسرين. وقال تعالى في مقام الآخر: بعض الظن إثم. إن تظنوا إخوانكم وهو ظن الحسن وهو العبادة، وكما قال النبي عليه الصلاة والسلام. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه: إن الله يقول: أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إذا دعاني. متفق عليه. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال الله تعالى: أنا مع عبدي إذا هو ذكرني وتحركت بي شفاعته. يا إخواني، نحن نحفظون الله سبحانه وتعالى ونذكرون الله سبحانه وتعالى، ما نتحرك شفتين خبر الله في نفسه. الله أكبر، الله أكبر. يا إخواني، اذكروا الله ذكرا كثيرا وتظنوا في كل أموركم حسن الظن إلى الله سبحانه وتعالى. إن كان عنه في عموم حياتكم هكذا، يعني كل ظنكم وحسن الظن راجعا إلى الله سبحانه وتعالى تجدوا فلاحا وفوزا عظيما. كما سمعتم الحكاية سلطان أو غيره، وكيف يتربح أمام السلطان، وكيف يسعد بكل أمر ما تفعل في هذا الأمر، ويقول: يمكن جعل الله لكم فيها خيرا، جعل الله لكم فيها خيرا. كل سؤال السلطان يجيب إليها كل خير يمكن الله سبحانه وتعالى في أموره. وفي يوم اختفى اصبعه ويسأل راجعا إلى ربه ويسأل: ما تقول في هذا الأمر؟
قل يمكن خيرا لك من الله سبحانه وتعالى في هذه الأمر، وهو تدخل في السجين. وبعد ذلك ويخرج إلى الغار. باب النافذ بدرية يخطبه ويخطبه أمام السنبول وهو يعبدون النار ويمكن والمجوسية، ولكن ادفع ويقول هذه رجل عيبا لأنه يختلف الأصبع. بعد ذلك وراجعا إلى السلطنة وإلى البلد. بعد ذلك يحول وزيره ويسأل منه كل معاملة تقول فيها خير الله سبحانه وتعالى يمكن، ولكن كل أمور أنا فهم، ولكن لماذا أسكن لك في سجن؟ تقول ويقول فيها لي خير. إن مع رفاقتك هو يطلب لذلك وهو يخبرني اللهم حافظ لي بستري. وهكذا أشكر الله سبحانه وتعالى. يا إخواني فكروا في هذه الحكاية وتحاسبوا نفوسكم في كل أمور راجع إلى الله سبحانه وتعالى. قال النبي عليه الصلاة والسلام حسن الظن العبادة، يعني في كل أمور لم تظنوا ظن السوء بل تظن حسن السوء. حسن الظن خلص من الدعاء. اللهم استقمنا على ظن الحسن يا رب العالمين. اللهم اجعل خيرا في كل امور حياتنا. اللهم اجعلنا متابعين بإذن حبيبك صلى الله تعالى عليه وسلم. بارك الله لنا ولكم القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالحديث الحكيم إنه تعالى جبار كريم والحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا ومن يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله لا شريك له واشهد ان محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه افضل صلواتك واعظم علماتك وبارك وسلم. وقد قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبي وعظمه النبي صلى الله تعالى عليه وسلم وعمر جميع المؤمنين والمؤمنات تعظيما وتكريما ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا حبيبنا شفينا نبينا معنا مولانا محمد وعلى اله وصحبه وازواجه واهل بيته واعفائه اجمعين دائما ابدا الى يوم الدين. بعض النبيين أفضل من الناس أمير وأسلام الصديق رضي الله عنه بعد الزحف الخباب الناطق بالصواب أمير وأسلام الفاروق رضي الله عنه وعلى جامع القرآن كان الحياة والإيمان أمير وأسلام عثمان زيد نوري رضي الله عنه وعلى أسد الغالب وضع العجائب والرعي أمير وسيدنا علي المنذر رضي الله عنه وعلى والدين أبي حسين وحسين رضي الله عنه وعلى أمهما سيدنا النساء والفتاة الزهراء رضي الله عنها وعلى أعشاب المبشرة صلاة وسلام متلازمة إلى يوم الدين. اللهم صل الشمل على الدين ومزجهم يا الظالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم حرر المسجد الأقصى والفلسطين. اللهم حرر المسجد الأقصى والفلسطين. اللهم حرر المسجد الأقصى والفلسطين. اللهم انصرنا المجاهدين الفلسطين. اللهم
انصرنا المجاهد الفلسطيني، اللهم انصرنا المجاهد المسلمين في كل مكان، اللهم أعمل علينا سر المسلم قدامنا، وانصرنا على القوم الكافرين، وانصرنا على المشركين، وانصرنا على أعداء الإسلام، وانصرنا على اليهود والنصارى، اللهم على الحق حقه وارزقنا اتباعه، وعلى الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، والحمد لله رب العالمين. عباد الله اتقوا الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى على علا وعرض ذنوب وأتم أكبر.